رب أعني ولا تعن علي وانصرني ولا تنصر علي وامكر لي ولا تمكر علي واهدني ويسر الهدى إلي وانصرني على من بغ علي رب اجعلني لك شكارة لك ذكارة لك رهابة لك مطواعة إليك مخبتة أواها منيبة رب تقبل توبتي واغسل حوبتي وأجب دعوتي وثبت حجتي وهدي قلبي وسدد لساني وأسلل سخيمة قلبي اللهم لا تكني إلى أحد ولا تحوجني إلى أحد وأغنني عن كل أحد يا من إليه المستند وعليه المعتمد وهو الواحد الفرد الصمد لا شريك له ولا ولد خذ بيدي من الضلال إلى الرجد ونجني من كل هم وغم اللهم ارزقني عملا صالحا يقربني إلى رحمتك ولسانا داكرا شاكرا لنعمتك وثبتني اللهم بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة اللهم أحسن عقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم ليس لنا من الأمر إلا ما قضيت ولا من الخير إلا ما أعطيت فاجعل لنا في كل لحظة حظا من عبادتك ونصيبا من شكرك اللهم لا تردنا خائبين ولا تصرفنا عن بحر جودك خاسرين ولا ضالين ولا مضلين واغفر لنا إلى يوم الدين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أنت المعطل من دعاك يا من تران ولا نراك وترزقنا ولا نبلغ ثناك اجعل لنا بكل دعوة إجابة وبلغنا الجنة ورضاك واجعلنا من العتقاء في دار البقاء وارزقنا الطهر والنقاء وأبعد عنا الحزن والهم والبلاء واجعل ألسنتنا رطبة بذكرك دون رياء اللهم اجعلنا ممن توكل عليك فكفيته واستهداك فهديته واستغفرك فغفرت له واستنصرك فنصرته ودعاك فأجبته اللهم احفظني بالإسلام قائمة واحفظني بالإسلام قائدة واحفظني بالإسلام راقدة ولا تشمت بي عدوا أو حاسدة اللهم اجعل لنا دعوة لا ترد وهب لنا رزقا لا يعد وافتح لنا بابا في الجنة لا يسد واحشرنا في زمرة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم هبب خير خلقك فينا ومن حوض نبيك سقينا وفي جنتك آوينا وبرحمتك احتوينا وبفضلك أغننا ولطاعتك أهدنا ومن عذاب النار إحمينا ومن شر كل حاسد أكفنا يا رب العالمين اللهم إن نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعود بك من شر ما استعاد منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم إن نسألك عيشة نقية وميتة سوية ومردا غير مخز ولا فاضح اللهم إن نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم إن نسألك الجنة ونعود بك من النار لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم اللهم إن نعود بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخاطك اللهم باعد بيننا وبين خطايانا كما باعدت بين المشرق والمغرب اللهم نقنا من خطايانا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس اللهم اغسنا من خطايانا بالماء والثلج والبرد اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين واجعلنا هدات المهتدين غير ضالين ولا مضلين ربنا لا تآخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا مال طاقة لنا به واعفو عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إن نعود بك من قلب لا يخشع ودعاء لا يسمع ومن نفس لا تشبع ومن علم لا ينفع ونعود بك من هؤلاء الأربع اللهم إن نعود بك من العجز والكسل والجبن والبخل ونعود بك من عذاب القبر ومن فتنة المحي والممات اللهم لك الحمد أن تنور السموات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أن تقيم السموات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أن تلحق ووعدك حق وقولك حق ولقاؤك حق والجنة حق والنار حق والساعة حق والنبيون حق اللهم لك أسلمنا وعليك توكننا وبك آمنا وإليك آنبنا وبك خاصمنا وإليك حاكمنا فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أن اللهم لك الحمد والشكر حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك اللهم لك الحمد ولك الشكر حتى طرده ولك الحمد ولك الشكر عند الرضا ولك الحمد ولك الشكر دائما وأبدا الحمد لله حبا والحمد لله شكرا والحمد لله يوما وشهرا والحمد لله عمرا والحمد لله في السراء والذراء والحمد لله على ما قصمه الله لنا اللهم اجعلنا لكتابك من التاليين ولك به من العاملين وبالأعمال مخلصين وبالقسط قائمين وعن النار مزحزحين وفي الجنة منعامين اللهم إن نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعود بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل اللهم إن نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لنا وترحمنا يا رب العالمين اللهم إن نسألك زيادة في الإيمان وسعة في الرزق وبركة في العمر وصحة في الجسد ونسألك يا رب توبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم اللهم اخسم لنا من خشتك ما يحول بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغن به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تصلت علينا من لا يرحمنا اللهم إن نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي واحفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعود بعظمتك أن أغتال من تحتي اللهم أودع في قلوبنا ما يشغن بك وأودع في ألسنتنا ما يهدين إليك اللهم إننا نستغفرك استغفارا يطهر النفوس من أوزارها ونسألك يا رب توبة صادقة تدخن بها الجنان وصحة وعافية في الأبدان برحمتك يا عزيز يا رحمن اللهم صب علينا الخير صبا صبا ولا تجعل عيشنا كدا كدا اللهم أعطينا من الخير فوق ما نرجو واصرف عنا من السوء فوق ما نحذر اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم آمين يا رب العالمين